ولا مش حاسة بشيء. حي على الصلاة. حي على الفلاح. ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة ثم يطمع أن أزيد كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالمدبرات. الله أكبر. لا بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل أن